مرحبا بكم. ترسلوا هوني ذي الرسالة براكتس كيس نمبر 17 للإكزرسيس 17. واليوم باش نشوفوا كي يبدا عنا اون سيتواسيون فيها الدات نتاع ان ايفينمون، ونحبوا نعرفوا الديفيرونس ما بين الدات نتاع اليوم والدات نتاع الايفينمون هذاك. ارسال يخلينا نعملوا الكالكول ونعرفوا قداش من نهار ما بينات لي دو دات. دونك كالعاده عندنا لي زوبجيكتيف نتاعنا على اليمين والاكزرسيس نتاعنا على اليسار، ونبداو باغ لي زوبجيكتيف. دونك اول حاجه باش نشوفوا ان راكورسي خلينا ندخلوا الدات نتاع اليوم من غير ما نقعدوا نعملوا فيها مانيوالمون. شوفوا كيفاش نحسبوا الديفيرونس ما بين دو دات. باش نستعملوا ان راكورسي خلينا نبدلوا الفورما دات للفورما جينيرال، الفورما هذه اللي هي تحت تاب هوم ولا جروب نمبر. باش نشوفوا كيفاش نزيدوا ايامات الدات. باش نستعملوا الفونكسيون اسمها توداي. الفونكسيون هذه ما فيهاش دي ارغومون، ما فيها حتى ارغومون، جوست اسم الفونكسيون ولي بارونتيز. ومن بعد باش نستعملوا القسمة على 365.25 اللي هي كان تحب تلقى الدوري نتاع الايامات وتقسمهم على العوام، لازمك في ارسال تقسم على 365.25 اللي هي القسمة على العام اللي ياخذ اون كونسيديراسيون 29 فيفريي. دونك ياخذ ربع نهار يتسمى لي بير والا السنة الكبيسة. الاكزرسيس نتاعنا على اليسار دونك فيه 3 تابلو. التابلو الاول فيه سيمولاسيون نتاع عندنا دات نتاع الزمان، ونحب نعرف انا قداش قعد لي من نهار باش نوصل للدات نتاع الزمان وباستعمال الدات نتاع اليوم. الاكزامبل الثاني فيه البيمون نتاع ان كريدي، دونك اللون بيمنت، وعندنا الدات نتاع الكريدي والدات نتاع ليشيونس، ونحب نعرف قداش ما بيناتهم من نهار. والاكزامبل الثالث اللي هو نحب نعرف انا قداش اون بيرسون كان عندي الدات دو نيسونس نتاعها، نحب نعرف قداش عاشت من نهار ومن عام. دونك هوني مش نستعملوا اللي بير اللي قلنا عليه، ومش نستعملوا الديفيرونس ما بين لي دات. دونك نبداو مع اول اكزامبل. قلنا هوني عندنا اون دات نتاع اكزامان لو 22 فيفريي 2023. وفي السيلول هذه نحب ندخل الدات نتاع اليوم، نحب نعرف قداش من نهار ما بينات لي دو دات. الايامات هذوما هما الايامات اللي نجم نحضر فيهم للاكزامان نتاعي. وقلنا الدات نتاع اليوم نحب ندخلها باستعمال راكورسي اللي هو تراو فيه هوني كنترول مع البوين فيرغول، كنترول مع البوين فيرغول. كان ننزل عليهم يعطيني الدات نتاع اليوم غير ما نقعد نكتب فيها مانيوالمون. نتعدى نسيليكسيوني السيلول هذه ونمشي ننزل على الكنترول ومع البوين فيرغول، ونشوفوا اللي الدات نتاع اليوم لو 4 اكتوبر 2022 دخلت اوتوماتيكمون. دونك باش ننزل على اونتري والسيليكسيون تتعدى للسيلول اللي تحتها. توا نحب نعرف قداش من نهار ما بينات لي دو دات. دونك عمليه سامبل على الاخر. باش ننزل على ايدال وباش نتريتي لي دوني هذوما سي كوم سي دي دوني نيميريك. دونك باش نختار الدات الاولى اللي هي دات نتاع الجماعه، ومش نعمل موان، ومش نعدى للدات الثانيه اللي هي دات نتاع اليوم ومش نسيليكسيونيها. ومن بعد باش ننزل على كنترول بلس اونتري باش تقعد لي سيليكسيون في السيلول هذيك، وهكاك يعطيني الدات النومبر نتاع لي جور اللي مازالوا. دونك قلنا هوني الفورما نتاع السيلول هي دات. دونك نسيليكسيوني السيلول، يعني مش حاط السيليكسيون على السيلول، وكان تغزروا هوني مش تلقاو اللي السيليكسيون نتاعها الفورما نتاعها بلوتو هي الدات. هذاك علاش الفورما اللي راو فيه موش شيفر، موش عدد الايامات، مي سي اون دات كي كورسبوند للعدد نتاع الايامات اللي موجودين في السيلول هذه. دونك قلنا زاده اللي فما ان راكورسي خليني نمشي للفورما جينيرال اللي ريناها من الاول. نحب نبدل الفورما دات الجينيرال واللي هو كنترول بلس شيفت بلس السيني هذا اللي هو اسمه تيلدا، واللي هو سي ان سامبول لاتان برينسيبالمون يستعملوه في اللغه الاسبانيه، اسبانيول وبرتغالي، واللي هو يخلي الحرف الان يتنطق. دونك هذاك علاش اسبانيول، دونك نزيدوا الاي في وسطها. دونك هذايا اسمه تيلدا، ونلقاوها بجنب
شيفر 1 في الكلافيي، كننزلوا على شيفت باش نراو هذايا باش يولي تيلدا. دونك نشوفوا مع بعضنا كيفاش باش نستعملوا الرادكورسي هذايا ونردوا الفورما هذايا جينيرال. دونك هذايا هو تاو دات، دونك هوني تراو فيه دات. انا باش ننزل على الكنترول وقت اغزلو هوني، بعد ما ننزل على الشيفت باش يولي هذايا السامبول تيلدا، ومش ننزل وهكا تولي الفورما جينيرال. وهكا نعرف اللي مازالي 141 يوم على الدات نتاع الاكزامان نتاعي، ونجم نحضر فيهم منا لين نوصل للدات نتاع الاكزامان. نتعداو للإكزامبل الثاني. الإكزامبل الثاني فيها ان كريدي، دونك لون بايمنت، وعندي الدات نتاع الديبلوكاج نتاع الكريدي صار في لو 3/9/2022، ومش نحط هوني النومبر دو جور قداش مش الدوري نتاع الكريدي، ونحب نعرف وقتاش اخر ايشيونس قداش الدات، شنو هي الدات اللي مش خلص فيها الكريدي نتاعي هوني. دونك الكريدي هذا خديته على 120 جور، دونك باش نحط 120 ونعمل كنترول بليس اونتري، ونشوفوا 120 تولي سو فورمادات كيما قبيله. دونك مش عاود نستعمل الراكورسي كنترول شيفت مع تيلدا باش يولي الفورما جينيرال دونك 120. وهوني نحب نحسب ديو ديت معناتها دات ديشيونس نتاع الكريدي نتاعي. دونك هوني كيما عملنا من الاول في الاكزامان الدات نتاع الاكزامان موان الدات نتاع اليوم، هوني باش نزيد ايامات للدات نتاع الديبلوكاج نتاع الكريدي باش نعرف وقتاش ليشيونس تصير. دونك هوني باش نعمل ايغال، باش نختار الدات نتاع الديبلوكاج نتاع الكريدي، وباش نعمل بلس، وباش نختار النومبر دو جور، وهوني باش نعمل كنترول بلس اونتري، وهوني هكا جاتني الدات. دونك ليشيونس نتاع الكريدي نتاعي هي لو 1 جانفي 2023، دونك 120 يوم 14 من بعد سبتمبر باش نوصل نخلص الكريدي نتاعي. وتوا نتعداو للإكزامبل الثالث اللي قلنا فيها عنا اون دات دو نيسونس، ونحب نعرف قداش من نهار الشخص هذا قاعد حي وقداش من عام. دونك باش نعرفوا الانفورماسيون هذه لازمنا ندخلوا الدات نتاع اليوم في السيلول هذه، ومن بعد نعملوا الكالكول نتاعنا في لي دو سيلول الاخرين. دونك هوني باش ندخل الدات نتاع اليوم، قلنا نجموا نعملوا الراكورسي هذايا، والا باش نستعملوا اون فونكسيون اسمها today هذايا، واللي هي ما فيهاش دي زارغومون. دونك سون ارغومون باش نكتبوا ايغالا today ولي دو بارونتيز ونعمل اونتري، وباش يعطيني الدات نتاع اليوم. شوفوها مع بعضنا. دونك باش نحط السيليكسيون على السيلول اللي نحب ندخل فيها الدات نتاع اليوم، باش نعمل ايغال، باش نكتب today. هاكا جاتني الفونكسيون. دونك دوب ما اكسل يعطيني فونكسيون، نجم ننزل على التاب، وهوني يقول لي راهو هذه الفونكسيون ما فيهاش دي زارغومون، دونك جوست تسكر البارونتيز ونعطيك انا الفالور اللي تعطيها لك الفونكسيون هذيا. دونك هوني باش ننزل على شيفت ونسكر البارونتيز ونعمل كنترول بلس اونتري، وهوني كيف عطاني لو ميم ريزولتا كيما الراكورسي اللي استعملناه هوني. دونك هوني استعملنا الراكورسي كنترول بلس بوين فيرغول، هوني استعملنا لا فونكسيون today اللي هي فونكسيون ما فيهاش دي زارغومون، وزوز يعطونا فرد ريزولتا اللي هو الدات نتاع اليوم. هوني كيما قبيله نحبوا نحسبوا توا قداش من نهار الشخص هذا قعد حي. دونك باش نعمل ايغال، وباش نحي باش نختار الدات نتاع اليوم، وباش نعمل موان الدات نتاع النيسونس نتاعو، باش نعمل كنترول بلس اونتري، وكالعادة الفورما دات دونك لازمني نبدلها للفورما جينيرال، ومش نستعمل الراكورسي اللي ريناه هو كنترول شيفت مع تيلدا اللي هو قعد 13829 يوم حي. طبعا نحب نكونفرتي الشيفر هذا للعوام، نحب نعرف قداش من عام. وقلنا مش نستعملوا اللي بير اللي هو ياخذ اون كونسيديراسيون ال 25، معناتها كل عام ياخذ ربع نهار نتاع لو 29 فيفري. هذا علاش اسمه اللي بير، وهذا اصح عدد تقسموا عليه باش تلقاو تكونفرتيو بلوتو الايامات للعوام. دونك هوني باش نحط السيليكسيون على السيلول هذايا، وباش نعمل ايغال، باش نختار
الشيفر متاع الايامات، وباش نعمل قسمة على 365.25. وبعد باش نعمل كنترول بلس اونتري. كالعادة الفورماتات نبدلو بكنترول شيفت بلس تيلدا ونقص في لي ديسيمال، وهكا نشوفو اللي الشخص هذا قاعد عايش 37 اني فيرجول 86. دونك هذوما هما لي 3 زيكزامبل نتاعنا: ليكزامان والدات دو بايمون نتاع الكريدي والدايز لايف، قداش من نهار قعد الشخص هذا فيفون. نعاودو نعملو دور على لي زوبجيكتيف نتاعنا. دونك شفنا الراكورسي كنترول بلس بوين فيرجول اللي يعطينا الدات نتاع اليوم. شفنا كيفاش نحسبوا ديفيرونس ما بين دات ما بين دو دات. دونك الدات الجديده ولا دات موان الدات القديمه باش نعرفوا قداش فما ديفيرونس ما بين لي دو دات. دونك شفنا دات تاع ليكزامان موان دات تاع اليوم، والدات نتاع اليوم وموان الدات نتاع النيسانس. دونك الدات الجديده later date موان earlier date اللي هي الدات القديمه. شفنا الراكورسي هذا اللي هو كنترول شيفت بلس تيلدا اللي يعطينا الفورما جينيرال هوني، ويخرجنا من اي فورما موجوده فيها السيلول نتاعنا. شفنا كيفاش نزيدو ايامات للدات. دونك نكتبو الشيفر نتاع عدد الايامات اللي نحبو نزيدوهم، ونعملو ايجال ونختارو السيلول اللي فيها دات بلس عدد الايامات اللي نحبو نزيدوه. شفنا الفونكسيون توداي اللي هي فونكسيون ما فيهاش ديزارغومون، فيها لي دو بارونتيز، ونعمل لونطري يعطيني دات نتاع اليوم. وشفنا كيفاش نكونفيرتيو عدد نتاع ايامات الاعوام باستعمال ليبير اللي هو نقسمو على 365.25. هذايا الربع نتاع النهار نتاع لو 29 فيفري. دونك ان شاء الله تكون البارتيستيس هذايا فادتكم وعاونتكم، وان شاء الله تعاونكم في خدمتكم، ومرحبا بكم في ديبسيلو. تابعونا وميرسي.